Donc نبقاو مع الجزء الثاني، partie 2. Donc عندنا دابا هنا ال variable résultat وعندنا ال variable soustraction. Donc ال résultat راه فيها la réponse ديال الطفل، ديال التلميذ، الجواب ديالو. وال soustraction اش ستوكيت فيه؟ ستوكيت فيه ال nombre 1 moins ال nombre 2. دابا اش غندير؟ غنحاول دابا نتيستي، غادي نشوف الا كان هذا ال résultat كيساوي ال soustraction فالجواب ديال التلميذ غيكون صحيح، الا ما كانوا مختلفين راه الجواب ديالو غيكون خطا. في هذه الحالة هنا عندنا واحد ال condition، واحد الشرط. غادي نمشي دابا le bloc contrôle وغادي نختار le bloc si sinon هذا. Donc si، donc هنا عندنا ال condition، غنمشي l'opérateur، الا كان هنا عندنا égal، donc si، نرجع le bloc données، si ال résultat الا كان est égal à soustraction، donc في هذه الحالة الجواب ديالو غيكون صحيح. بمعنى اش غيدير؟ غنمشي l'apparence، المظاهر، غيباسكولي sur le costume G C و bien sûr غيباسكولي sur l'arrière-plan parti. Sinon، اش كتعني sinon؟ Sinon يعني la négation ديال هاد ال condition، la négation ديال ال égal راه هي تخالف. بمعنى sinon راه automatiquement غيكون ال résultat يخالف soustraction. في هاد الحالة اش غندير انا؟ غنباسكولي sur le costume G D باش نبين لي راه خطا، وغادي نقدر نافيشي ليه par exemple ال message احذر. Donc هنا غادي ندير dire، غنعاود نرجع هنا في احذر، هي هادي، contrôle C contrôle V، احذر pendant 2 secondes. La même chose هنا، غنرجع دابا ال contrôle، حتى هنا غياخد واحد 2 secondes ديالو، ماشي مشكل. Donc 2 secondes غادي خديت فيها 2 secondes، la même chose حتى هي نعطيها 2 secondes باش يكون عندي هداك الشيء متناسب. Donc نحاول دابا نشوف، donc نحاول دابا نرجع هنا، نحاول نربط هذه مع اختها اللي كاينه الفوق. Donc نحاول دابا نشوف ال programme، نكبر ونشوف ال programme كيفاش غيعطي. Donc قبل من هادشي تبع معايا، نحاول ناغيتي هاد ال script. Donc في الاول خاصو يجي واحد le son في الاول ديالو اللي كنا شفناه. Donc غادي نمشي le son par défaut. شحال عندنا من ال son هنايا؟ عندنا غير واحد pop. Donc غنحاول ندخل l'onglet son، donc كاين غير بوب هو هذا. نحاول ندخل ال bibliothèque ديالهم ديال les sons. Donc غنحاول نجيب واحد fairy dust هو هذا على هاد الشكل، نحاول نقص منه، ناخذ منه غير النص، سيليكسيوني هادشي، édition، couper، يكون على هاد الشكل. Donc في هاد الحالة غادي نرجع في الأول، غيجيوي هاد le son fairy dust. كنحاول نشوف، donc هو هذا، هو كيباسكولي ال costume ديالو الأول جيجا بي. مرحبا بكم في اختبار عملية الطرح، بالتوفيق. 7 ناقص 1، في هاد الحالة اش غيدير؟ هو غيدير 6. Donc ها هو صحيح. لاحظ معايا حيت علاش درنا هو وقف ياك؟ علاش؟ حيت normalement هاد دار l'exécution ديالها غير مرة واحدة، une seule fois، هادشي كامل دار مرة واحدة، une seule fois. بغيتو تعاود المرة الأولى والثانية والثالثة ياك ولا لا؟ في هاد الحالة غنرجع لل contrôle، كاينة واحد répéter، هاي كنا شفناها. Donc هادشي كامل غيدار la répétition ديالو شحال؟ 10 ديال المرات، اولا نقدروا ناخذ مثلا 5 fois، 5 ديال المرات. نحاول ناتاشي مع خو اللي كاين الفوق. Donc نعاود. Donc مرحبا بكم في اختبار عملية الطرح، بالتوفيق. Donc 8 ناقص 7، في هذه الحالة عندنا شحال؟ هي 1. Donc صحيح. لاحظ معايا هنا كيبقى مكاردي ليا l'arrière-plan وال costume، اخر arrière-plan واخر costume عندو. Donc غنحاول دابا نرجع، غادي نرجع للاخر هنا. Donc ملي غادي يخرج من si اولا من le bloc sinon، اش غيدير هو في هذه الحالة؟ غيباسكولي، غادي نمشي l'apparence، غيباسكولي sur le costume. غيرجع ال costume الاول ديالو ملي غيخرج، soit ملي غيخرج من C، من le bloc C ou bien le bloc sinon. Donc غادي يرجع ل giga A ou bien sûr غادي يباسكولي sur l'arrière-plan اش l'arrière-plan room 1. نحاول دابا نرجع arrêter script، نعاود من الاول. Donc مرحبا بكم في اختبار عملية الطرح، بالتوفيق. Donc 7 ناقص 5، هنا من بعد غادي نزيدو ديك الإشارة ديال ناقص. 7 ناقص 5 هي 2. Donc لاحظ معايا، هو شوية غيرجع ال room 1 ورجع ليا ال giga A اللي كان عندنا. 1 ناقص 1 0، صحيح. 4 ناقص 1، donc نسيبوزو باني نجاوب خطأ، غيقول لي احذر. لاحظ معايا، هو ال giga D اللي ولا فيه. ديما العدد الكبير كبر مناش؟ من العدد الاول، ديما كبر من العدد الثاني، حيت لو خا ملي كيجبد هو كيبيرميتي كيافيشي ليا ال nombre 1، ال nombre 2. Supposons لا جاوب خطأ. يحذر. و bien sûr هنا راه سالينا العدد ديال المرات اللي هي 5 ديال المرات، حتى هادشي كامل هاد les blocs اللي هنا اللي عندنا l'exécution ديالو شحال دارت مرة؟ دارت 5 ديال المرات. Alors نحاول دابا نرجع هنا، نحاول نديسيني واحد le signe moins. Donc غادي نحاول nouveau l'état، ما ندخلش ال bibliothèque هنا عندهم، غنحاول نديسيني دغيا. Donc في هاد الحالة غادي نرجع هنا، نختار هذا واحد le signe. Donc نحاول نبدل l'arrière-plan ديالو على هاد الشكل. غنحاول نغيدوي هاد l'état اللي عندنا هنا. Sélectionner، donc réduire على هاد الشكل. نحاول نكبر باش كيفاش غيبان مثلا بحال هاك. Donc نبدل ال couleur ديالو donc على هاد الشكل. Donc voilà، réduire encore une fois. Donc là voilà. Alors هذا اش غادي نسميه؟ غادي نسميه par exemple دي هذاك soustrait. Donc في الاول هذا حتى هو اش غادي يكون؟ غادي ندخل للسكريبت ديالو. في الاول حتى واش غيكون؟ غيكون caché. Donc غنمشي l'apparence. اول حاجه ما قبل من l'apparence، ال mouvement غيكون في هذه النقطه بالضبط، ياك؟ هادي الي ا غيكون في هذه النقطه وغيكون caché. Normalement حيت في الاول ما خاصوش يبان caché. من بعد اش غادي ندير؟ امتى غيبان هو؟ لاحظ معايا، غيبان، غادي ندخل جيجا، ها غيبان تقريبا هنا كنا درناها في الدروس الفايته ديال les messages. Donc une fois ملي غيقول مرحبا بكم في اختبار عمليه الطرح، هنا فين غيبان عندنا هاد l'état soustrait. Donc في هاد الحاله غادي نرجع les événements، غادي نحاول نصيفط واحد ال message، envoyer à tous un message هنا. غادي نسميه، نكريو nouveau message، غنسميه par exemple soustrait montrer، soustrait montrer، soustrait montrer. OK، une fois هو هاد soustrait ملي غيستقبل هذاك ال message غادي يبان في هاد الحاله quand je reçois، quand je reçois soustrait montrer. Donc هذا هو السميه ديال ال message. في هاد الحاله اش غيدير؟ غادي يرجع l'apparence وغادي montrer. Donc غادي نحاول دابا نرجع لجيجا، نحاول نرجع هنا. Alors دابا غادي نحسب ليه، لاحظ معايا، دابا غادي نحسب ليه العدد العمليات الصحيحه وعدد العمليات الخاطئه بحال اللي درنا في اللعاب اللي فاتوا. Donc غادي نحاول دابا نكري واحد nouvelle variable، غنسميه عمليات خاطئه. وغادي نحاول نرجع données، le bloc données، créer une variable. Contrôle V، نسمي عملية خاطئه. في une fois الا كان جواب خطا، هاد العملية الخطا ديما غيبقى يتزاد باش بواحد. و la même chose، غنكري واحد nouvelle variable نسمي عمليات صحيحه. Contrôle Z، contrôle C، غادي نسميها عمليات صحيحه. اي عملية جاوب على صحيحه، هاد العملية الصحيحة ديما غتزاد حتى هي باش بواحد، باش نحسب لي عدد العمليات الصحيحة وعدد العمليات الخاطئه. La même chose، حتى هما خاص يكونوا cachés. ندخل la scène، حتى هما mettre عدد العمليات الصحيحة à zéro. La même chose، عدد العمليات الخاطئة حتى هي خاصها تكون à zéro، و bien sûr غادي يكونوا بجوج cachés. في الاول ضروري خاص يكونوا cachés. Donc نحاول دابا نرجعو لل soustraire. Donc la même chose، اش غندير هنا؟ الا جاوب صحيح اش غندير؟ Ajouter à. الا جاوب صحيح، الا كان الجواب ديالي صحيح، العملية الصحيحة بشحال غيزيد؟ غيزيد ديما باش بواحد. ولا كان جاوب خطا، العملية الخاطئة حتى هي غيزيد باش بواحد. Donc غنحاول ندير خاطئه، عملية خاطئه حتى هي غيزيدها باش بواحد. و une fois ملي غيخرج من هنا غي afficher ليا ال nombre الاول وال nombre عفوا، غي afficher ليا العدد العمليات الصحيحة وعدد العمليات الخاطئه. Donc غادي ن montrer، ملي غي حتى يسالي غي montrer لي عدد العمليات الصحيحة وغي montrer عدد العمليات الخاطئه. Donc على هذا الشكل. Donc غنحاول نشوف l'exécution كيفاش غيدار. Donc لاحظ معايا، هو déjà caché و à zéro. مرحبا بك في اختبار عملية الطرح، يعني اللي كتبان اول مرة بالتوفيق. ها هو بان عندنا دابا le signe moins. Donc 9 ناقص 6 في هذه الحالة اش غيدير هو؟ Donc 3، صحيح. Donc صحيح. Supposons انا جاوب خطأ، احذر. Donc نقول يمكن هذه هي الاخرى ياك. Donc supposons انا جاوبت خطأ، احذر. Donc هو عطاني هنا عدد العمليات الخاطئة شحال؟ 3، وعدد العمليات الصحيحة شحال؟ 2. Donc نحاول ن afficher هم هنا. Donc هنا عندنا عدد العمليات الصحيحة شحال؟ 2، عندنا عملية الخاطئة شحال؟ 3. Alors في هذه الحالة هاد ال nombre 1، nombre 2 كيبقاو باينين ياك. في هاد الحالة نقدر ن cacher هم. Donc نقدر ن cacher هادوك les variables ملي غادي يخرج من هاد sinon ولا si ي cacher ليا ال nombre 1 وي cacher ال nombre 2. Donc في هاد الحالة غادي نرجع cacher، ها هي. Donc غادي cacher nombre 1 وغي cacher la même chose، اش غي cacher؟ Nombre 2. Donc نقدر ن créer هنا واحد ال bloc، اش غنسميه؟ Cacher les variables، بحال اللي درنا اخر مرة، cacher les variables. OK، donc هاد cacher les variables اش غنعطيه؟ هو راه تزاد عندنا الفوق، الا لاحظتوا الفوق ها هو تزاد هنا، نحاول نحطو هنا. Donc هاد cacher les variables اش غن affecter ليه؟ Définir. Donc هاد définir cacher les variables نعطيه cacher les variables nombre 1 nombre 2. Donc غنستعمل مباشرة هذا. Donc هنا une fois ملي غيخرج، ملي غيسالي هو، سوا من si ولا من sinon، une fois ملي غيسالي غادي ديما ي cacher ليا les variables. Donc نحاول دابا نرجع، نحاول نحط هذا الفوق هنا. Donc une fois ما يخرج سوا من ال bloc si ou bien من ال bloc sinon، ديما غيبقى ي cacher هو هاد les variables. Donc نحاول دابا نشوف، نعاود نرجع. Donc 5 ناقص 2 3. Donc صحيح. صحيح. احذر. احذر. و bien sûr هنا كيعطيني دابا عدد العمليات الصحيحة، عدد العمليات الخاطئة. عدد العمليات الصحيحة شحال؟ 2. عدد العمليات الخاطئة شحال؟ 3. Donc غادي نزيدو واحد الحاجة أخرى اللي بقات عندنا في الآخر هنا. Supposons بأنه مثلا كلشي جاوب صحيح، جاوب على العمليات كاملين صحاح. في هاد الحالة اش غادي ندير؟ غادي نتيستي، تبع معايا. غادي نحاول ندير واحد test si. Donc si اش؟ Si إلا كان l'opérateur égal، فين هو؟ هو هذا. Donc si إلا جاب كلشي صحيح، نقدر مثلا ندير عليه واحد، نسمي عليه واحد التصفيقات بأنه راه جاب كلشي صحيح 100%. Donc في هاد الحالة اش غادي نديرو؟ غادي نحاول نرجع دابا، هاي درنا égal. Donc si نمشي لل bloc données، بمعنى لا إلا كانوا العمليات الصحاح كاملين 100%، بمعنى العمليات الخاطئة كانوا كاينين في شحال فيهم؟ فيهم zéro، ياك ولا لا؟ Donc غادي نحاول نمشي للعمليات الخاطئة. Donc si إلا كانوا العمليات الخاطئة كيساويو واش؟ كيساويو zéro، فإنه راه جاوب كلشي صحيح 100%. Donc في هاد الحالة غادي ندخل لل son، غادي نمشي دابا le son، غادي نحاول نجيب واحد le son واحد اخر، سميتو clapping، هو هذا التصفيقات على هذا الشكل. غنحاول دابا ندير OK، ندخلو عندي هنا les scripts. Donc هو هذا، نخليه كما هو par défaut. غنعاود نرجع دابا les scripts وغادي نجيو هذاك le son clapping اللي عندنا، نحاول نهبط لتحت. Donc غادي يجوي le son clapping. غنحاول دابا نعاود من à zéro، غنحاول دابا نجاوب كلشي صحيح. Donc الا جاوب كلشي صحيح غنبين ليه بانه راه الجواب ديالو كانوا كاملين صحاح 100%. Donc 9 ناقص 5 donc 4، 5 ناقص 2 3، 2 8. 9 ناقص 3 donc 6. وفي هاد الحالة غيكون كلشي صحيح. نحاول هذا normalement نحاول نديرو بواحد الشكل اخر كما درنا اخر مره. نحاول دابا هذا نديطاشي هذا على خوه الفوق، نحاول نكري واحد l'événement واحد اخر نفس l'événement ديالو بال drapeau vert. شحال غيدير هنا من مره؟ هنا شحال عندنا من ديال الوقت؟ عندنا هنا 2 4 6 8. Donc supposons بانها شحال غيتسنى باش يدخل لهاد le bloc répéter؟ غيتسنى par exemple 8 secondes ولا 7 secondes غاش يدير هادشي. Par exemple 7 secondes باش يكون عندنا على هاد الشكل. Donc voilà. Donc غتبقى لينا غير لعبة وحدة هي ديال اختبار عملية الطرح، وتا هي بنفس الشكل ولكن غير عندنا واحد test واحد آخر.